لا مجاملة في الدين، لا مجاملة. لما جاء رجل إلى الإمام مالك قال له أريد الحج أو العمرة وأريد أن أحرم من مسجد رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال له الإمام مالك من أي البلاد أنت؟ قال من أهل المدينة. قال له وقت رسول الله صلى الله عليه وسلم لأهل المدينة ذي الحليفة. قال يا إمام أريد أن أحرم من المسجد رجاء البركة. قال له يا هذا أحرم من حيث أمر رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال يا إمام إنما هي بضعة أميال أزيدها في سبيل الله ولا أنقصها. قال إني أخشى عليك الفتنة. قال وأي فتنة يا إمام؟ قال أن ترى أنك سبقت إلى خير لم يفعله رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولذلك ابن أبي زيد القيرواني في كتاب الجامع ذكر أن مؤذنا أيام الإمام مالك كان إذا أراد أن يؤذن بعد أن يصعد إلى المنارة يتنحنح قبل أن يبدأ الأذان، يتنحنح. فقال الإمام مالك هذا مبتدع أوقفوه من الأذان بمجرد النحنحة. بين الإمام مالك أن هذا الفعل الذي يداوم عليه هذا الرجل لم يفعله رسول الله صلى الله عليه وسلم. فكيف إذا رأى الإمام مالك زماننا مخالفة للسنة في كل شيء إلا من رحم الله، في الطعام، في الشراب، في الهيئة، في البيع، في الشراء، في الأخلاق، في السلوك، في العقيدة. ونزعم أننا نحب سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم. شرك، دعاء لغير الله، استغاثة بالأموات وبالمقبورين وبالأولياء وبالصالحين، بدع وخرافات ودجل وشعوذة، فسق، اختلاط بين الرجال وبين النساء، رقص، تمايل، خلاعة ومياعة، مجاهرة بالتحزب والتفرق واختلاف الرايات والشعارات. أفي عيد النبي يكون هذا؟